اليوم طالعين للصيد انا وجماعتي. جماعتي راحوا ذاك الهور، انا هنا حاليا. الجو راقي كلش حلو، وراح اقوم بتحضيرات للعشاء. طبعا انا احب الشاي على الجمر والخشنة، احب اشوي شوي مو قلي. يعني راح اجيب وياه بكنيك يسوي شاي بالهور ويسوي شاي على بكنيك، لو يقل السمكة قلي. المهم هسه راح هذا الحشيش راح اجرد هذا الحشيش واسوي لي موقد هنا واشتغل عليه بنص الهور، اشوي واسوي شاي، كل شي اشتغل. هذا الحشيش جردته، سويته بهاي الطريقة مثل العش، هاي مثل العش. هسه راح نوب انزل اخليه طين، اشلع على طين من الماي واخليه فوقه على مود اقدر اشتغل عليه، اشعل عليه نار. هذا الموقد اكتمل، صار جاهز للعمل. حولت بالماي، طلع الطين، وقينت هذا الحشيش، سويته قينته، صار هسه عندي عبارة عن تاوة كبيرة. اشتغلت هذا لان انا حاليا بوسط ماي، ماكو ارض او قاع اشتغل اطبخ عليه. لو هاي هذا الماي. حاليا راح انطلق اطلع سمك خشني للعشاء، واجيب درب، بدرب اجيب وقود للموقد اجيب. تتم العملية ان شاء الله بنجاح. هذا الموقد راح اشتغل عليه، هذا لا بكنيك ولا غاز ولا هاي، كل شي ماكو. هذا السمك ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السمك خير من الله، هذا السمك خير من الله هو يعني. هذا راح اخذ من عده للعشاء شوي بالموقد، اخذ لي فرع على الوقود، اجيب لي وقودات من هاليابس، نروح نسوي عشاء. حاليا بدأ العمل على الموقد. اول ما سوينا الشاي، هذا الشاي راح اسويه واجهزه، وبعدين راح اشتغل السمك واشوي لما يصير جمر. هذا الوقود، هذا الحطاب، هذا الوقود لميته من الهور راح اشتغل بيه. وهذا الخشني، السمك الخشني اللي طلعته للعشاء راح اتعشى بيه، راح يبلش الشغل بالخشني بعد تازه خاضع عدل بعده. هذا السمك صار عنده جاهز حاليا، جاهز للشوي. هسه راح اصعده للنار، راح اجدد النار، هاي النار راح اجددها. اخويا كاظم الصياد، عود الظهر تتغدون وانا صايم والسحنون بيك الساعة. قلت والله خشني، والله ما ادري شنو هي. شوفوا ما فوتها، الله وكيلك. شوف على قولتك خشني كله دباري، كله بال25. شوفه. وهذا الشاي، هذا القور اشتم الريحة، هيا به للجمر. خالي اشتم الريحة، اشتم الريحة مال خشني. حاليا كمل العشاء. هذا السمك بعده يدخن، بعده شنو يدخن. وهاي الطماطم والخيار يراد له شوية ملح، وهذا البصل، وهذا قور الشاي الموقد، هذا القصر موقد بنص الماء. وأحلى شاي عالجمر لعيون الإعزاز، وأحلى قعدة. خلينا نكسر لنا قصبة. هاي الملعقة مالت الهور هاي. ويلي شنو عسل، حتى العسل ما بيهش طعم. هسه يجيك واحد ويقول لك هو چاي، هو عمي چاي. الهور هذا على جمر وبنص الماي غير احلى من العسل، يرد الروح، والدنيا باردة، الجو بارد خالي. احا ابو المنطقة. انا نزلت بصفحة وكاظم وعمه نزلوا بصفحة، وافترقنا هنا بالهور. وباكر الصبح نرد سوا، هم ارجع صايم وهم يردون مفاطر ويتغدون بنص الدرب.